بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. يقسم الله تبارك وتعالى في هذه السورة، سورة العاديات، بهذه الأقسام المتتابعة، فيقول جل وعلا: والعاديات ضبحا. العاديات الخيل العاديات من الجري. ضبحا صوت الخيل عند الجري، تخرج هذا الصوت الذي هو من تسارع النفس عند جريها. وهذا قسم أولا شيء يحبه الله تبارك وتعالى، وهو الخيل المجاهدة في سبيله جل وعلا، فإجراء الخيل وعدوها في سبيل الله مما يحب الله تبارك وتعالى. هذه من الأعمال الجليلة التي يحبها الله تبارك وتعالى، فالله يقسم بها جل وعلا. ثم الخيل آية من آيات الله تبارك وتعالى، والمجاهدون الذين يجاهدون في سبيل الله تبارك وتعالى على ظهور الخيل هم في ذواتهم آية من آيات الله تبارك وتعالى، وكذلك هم عباد الله تبارك وتعالى المحبوبون عنده. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا. الموريات توري الخيل إذا ركضت بحوافرها على الحجر، فإنها مع الاحتكاك ترسل الشرر. توري قدح النار بحوافرها، إذا كانت هذه الحوافر محدوة بالحديد ثم جاءت إلى الأحجار، فإنها توري النار بعد ذلك في جريانها. صورة من صور الإبداع وصورة القوة، وصورة خيل تعدو في سبيل الله تبارك وتعالى، تعدو ضبحا وتوري النار في جريانها قدحا. ثم قال جل وعلا: فالمغيرات صبحا، لإغار الهجوم، صبحا على القوم. والغارة في الصباح هذه هو وقت المفاجأة والنصر، وقد كان من سنة النبي صلوات الله وسلامه عليه أنه لا يغير إلا بعد الفجر، بعد الصبح. كان ينتظر إذا أراد أن يغزو قوما فإنه ينتظر خارج قراهم، حتى فإذا سمع أذانا كف، وإذا لم يسمع أذانا أغار، صلوات الله والسلام عليه. وقال جل وعلا: وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. فساء صباح المنذرين، فإن هذا الصبح الذي يأتيهم كما فاجأ النبي صلى الله عليه وسلم أهل خيبر في الصبح. وقال وهو يدفع إلى زقاق خيبر
قال بهذه المقالة: إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. الوقت الذي يعني هو أمكن الوقت للقتال، وقد جاء من كلام خالد بن الوليد رضي الله تعالى عنه: ما ليلة تزف إلي فيها عروس يعني أنا لها راغب وأحبها بأحب عندي من ليلة شاتية باردة معي يعني جماعة من المهاجرين نصبح فيها العدو، نصبح فيها العدو يعني غزوا في سبيل الله، لأن هذا أحب إلي من ليلة هانئة مع عروس يعني في في مخدعها. فالمغيرات صبحا، قال جل وعلا: فأثرن به نقعا. أثرن الإثارة إخراج اليد، النقع الغبار، النقع الغبار. فأثرن به نقعا، عدو الخيل وجريانها على هذا النحو وهجومها في الصباح تثير النقع في ساحة القوم. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. وسطن به جمع الكفار تقاتل هذه يعني القوة المهاجمة باسم الله تبارك وتعالى على خيلها، تتوسط يعني الكفار في صبيحة اليوم. فوسطن به جمعا. هذه الأقسام التي يقسم الله تبارك وتعالى بها صورة من صور الجهاد بالخيل، وهي صورة يحبها. ما أقسم الله تبارك وتعالى بها هذا القسم إلا وهي صورة يحبها الله تبارك وتعالى من عباده المؤمنين، وكأنه يعني هذا حث لهم أن يكون يعني جهاده، أن يكون يعني على هذا الصورة جهادهم في سبيل الله. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. ثم جاء المقسم عليه فقال جل وعلا: إن الإنسان لربه لكنود. الإنسان الكافر لربه سبحانه وتعالى، لربه لخالقه ومدبر أمره وسيده، وهو الإله وهو المولى سبحانه وتعالى، لكنود. الكنود البخيل الجحود، جاحد النعمة وجاحد الإحسان. فالله تبارك وتعالى المحسن على عباده سبحانه وتعالى، الممتن عليهم بكل صنوف النعم، فما بالعباد من نعمة إلا منه سبحانه وتعالى. لكن الإنسان الكافر كنود جحود، يشرك به سبحانه وتعالى، يولي ظهره يعني كلام الرب جل وعلا، يقبل على يعني على لهوه وفساده، ويشح ويضن بنفسه وماله في سبيل الله تبارك وتعالى، سبيل الله الذي خلقه سبحانه وتعالى. إن الإنسان لربه لكنود. وقوله لربه هنا لربه الذي خلقه وسواه وعدله وأنعم عليه وتفضل عليه، ولكنه جحود بخيل. ثم قال جل وعلا: وإنه أي هذا الإنسان على ذلك لشهيد. وإنه على ذلك لشهيد. الشهادة إما أن تكون شهادة لسان أو شهادة حال. فشهادة لسان الكفار شهدوا بألسنتهم على جحودهم وكفرهم وعنادهم، وقد قالوا ما قالوا من كلمات الكفر في الله تبارك وتعالى، واعتقدوا هذا، جحدوا أمره، هاجموا رسله، تنكبوا طريق الله تبارك وتعالى بهذا. وكذلك شهادة الحال مع شهادة المقال. وشهادة الحال أن يكون الإنسان الكافر بحاله بقيامه كنود لله تبارك وتعالى، فلا يقوم بحقه، وإنما هو يعني في معاصي الرب تبارك وتعالى. فالكافر بقيامه بعمله شاهد بعمله على جحوده وعلى نكرانه وعلى بعده عن الله تبارك وتعالى.
كما قال جل وعلا: ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر. شاهدين على أنفسهم بالكفر شهادة حال، فهم شهادة حالهم عكوفهم على الأصنام، قيامهم لها، عبادتهم لغير الله تبارك وتعالى، إعراضهم عن دين الله تبارك وتعالى، كلها بشهادة الحال. كما أنهم كذلك بشهادة المقال شاهدين على أنفسهم بالكفر عندما تلفظوا وقالوا بكلمات الكفر، فهذه شهادة باللسان أنهم كفروا، لا أن يقولوا أنهم هم كفار، لكن عندما يشهد شهادة الباطل ويقول الكفر والشرك بلسانه، فهو شاهد بلسانه أنه كافر. وإنه على ذلك، هذا الإنسان على ذلك الجحود والكنود لشهيد. وإنه أي هذا الإنسان الكافر لحب الخير لشديد. حب الخير، الخير كله شديد، هو شديد لحب هذا الخير، الخير الدنيا من شهواتها وملذاتها وأموالها، فهو حريص عليه ومحب له. والحال أن هذا الخير هو خير الله تبارك وتعالى، وهو عطاؤه وفضله ومنه سبحانه وتعالى. فانظر حالة هذا الإنسان في جحوده وكفره وشركه بالله تبارك وتعالى، وانظر لمحبته إلى الخير، الخير الذي هو خلق الله وعطاؤه سبحانه وتعالى. ثم ندد الله تبارك وتعالى به وعظ هذا الإنسان فقال: أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. أفلا يعلم هذا الإنسان إذا بعثر ما في القبور. البعثرة هي النثر والتفريق، والقبور يبعثر ما فيها من الجثث والعظام وكل ما كان فيها بالنفخة الأولى في الصور. فإن النفخ الأول في الصور يزلزل الأرض كلها وتخرج الأرض أثقالها وتنثر ما عليها، ويختلط بحرها ببرها، جبالها بأرضها. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. فهذه النفخ الأول في الصور يزلزل الأرض زلزالا كاملا، ومن هذه الزلزال الكامل أن ما في القبور تبعثر. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور، الهول الأعظم الزلزال الأعظم. ثم بعد ذلك إذا بعثر ما في القبور في النفخة، هذا في النفخة الأولى، في النفخة الثانية يقوم الناس لرب العالمين سبحانه وتعالى. وحصل ما في الصدور يوم القيامة، وتحصيله إخراجه، كل ما كان في الصدر يخرجه، والذي في الصدور كل ما خزنه الإنسان من أفكار، من عقائده، من أفكاره، من اعتقاداته، كل هذا يخرج، وذلك أنه يحاسب عليه، هذا يحاسب الإنسان عليه. وحصل ما في الصدور كما قال تبارك وتعالى: يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. فما له للإنسان الكافر من قوة تحميه من غضب الله وعقابه، ولا ناصر ينصره، لا قوة من نفسه ولا ناصر من غيره ينصره. فهذا وعظ من الله تبارك وتعالى لهذا الإنسان الكافر، وتذكير له بيوم القيامة الذي لا يكون في هذا اليوم لا حول له ولا قوة، وأنه كل هذه الموجود من السماوات والأرض تتأثر بهذا اليوم، ويبعثر ما في القبر، ويخرج الناس لرب العالمين سبحانه وتعالى، ويحاسب كل أحد على ما قدم، ومن الحساب ما أخفاه في قلبه يخرج. فليس الحساب فقط على ما ظهر على الجوارح، بل كذلك ما أخفي في القلب، كما قال جل وعلا: لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. فهؤلاء الذين أخفوا ما أخفوا في قبورهم في قلوبهم يخرجها الله تبارك وتعالى ليحاسب عليهم. وحصل ما في الصدور، حساب عام لكل ما عمله الإنسان، وبالذات ما كان يخفيه
في قلبه ذات الصدر وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. فهذا الذي كان في الصدر من هذه الأسرار الدفينة يحصل، يخرج كله وينزع من صدر صاحبه ليحاسب عليه. قال جل وعلا إن ربهم بهم يومئذ لخبير. إن ربهم خالقهم الذي خلقهم وسواهم والذي يدعوهم سبحانه وتعالى إليه بهم بهؤلاء الخلق جميعا يومئذ في هذا اليوم العظيم يوم القيامة لخبير. الخبرة العلم الخفي، يعني قد كان عليما بكل خفاياهم سبحانه وتعالى وبكل ما يخفونه وبالتالي سيحاسبهم على كل ما قدمت أيديهم وكل ما فعلوا. موعظة عظيمة من الله تبارك وتعالى للإنسان بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى في هذه السورة أولا صورة من صور يعني الجهاد في سبيله على ظهور الخيل، وهذه صورة يحبها الله تبارك وتعالى. ثم ذكر الصورة المقابلة يعني بالنسبة للإنسان الكافر: والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. أحوال أهل الإيمان على خيلهم انظر، هذا الشيء الذي يحبه الله تبارك وتعالى من الجهاد في سبيله. ثم يعني صورة الكفر والعناد، صورة الإنسان الكافر: إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. السورة التي تلي سورة العاديات سورة القارعة. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. القارعة هذه اسم من أسماء يوم القيامة، وهذا الاسم يعني ليحمل صفة من صفات هذا اليوم العظيم يوم القيامة. القارعة لأنها تقرع قلوب الناس بزلزالها العظيم وشدتها الكبيرة، فهذا يوم الفزع الأكبر. هذا يوم الفزع الأكبر، لا أكبر من هذا الفزع، فزع الناس عندما يقومون من قبورهم ليواجهوا هذه الحقيقة الكبرى، يواجهوا أنهم قاموا ليوم الحساب، يعني ليفصل الله تبارك وتعالى بين القضاء وأن المؤدى بعد ذلك إنما إلى الجنة وإنما إلى النار، في ظروف وفي أحوال يختلف عما كان الأمر عليه في الدنيا قط. فهم يقومون على أرض واحدة ليس فيها علم لأحد، ينفذهم البصر ويسمعهم الداعي تدنو الشمس من الرؤوس حتى تكون قدر ميل. يخرج الناس من قبورهم على الحال التي خلقوا عليها عراة حفاة غرلا، أهوال تنتظرهم، أهوال عظيمة، فهي تقرعهم. القارعة، القارعة للقلوب والقارعة للناس، كأنها تقرعهم قرع، يعني بشدة قرع قلوبهم وقرع على رؤوسهم الداهية العظمى، هذه الطامة الكبرى. فإذا جاءت الطامة الكبرى، الطامة المصيبة العظيمة التي تطم ديت الغاشية، هل أتاك حديث الغاشية، فهي تغشى الناس كلها، تغطيهم كلهم بهولها وعظمتها. فهذه الأسماء أسماء يوم القيامة: الطامة والصاخة والقارعة والواقعة، كلها أسماء ليوم القيامة، وكل اسم يبين صفة من صفات هذا اليوم العظيم. القارعة. ثم قال جل وعلا: ما القارعة، للتهويل والتعظيم، تهويل الأمر وتعظيمه. وما أدراك ما القارعة. وما أدراك، هذا أسلوب التجهيل لتهويل الأمر وتعظيمه وتفخيمه، أنه أكبر
من كل تصور وأعظم مما يتخيل. وما أدراك، يعني أيها المخاطب، ما القارعة؟ إنها أمر، يعني والجواب أنها أمر عظيم وهول كبير لا أكبر منه ولا أعظم منه هذا الهول. وما أدراك ما القارعة. ثم ذكر الله تبارك وتعالى يعني من أحوال هذا اليوم، فقال جل وعلا: يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. في هذا اليوم، يوم القارعة، يكون الناس، كل الناس، كالفراش، هذا الدبأ الصغير اللي هي بدايات الجراد ونحوه، أو الفراش، هذه الحشرات، المبثوث المنتشر في كل جنبات الأرض. شبه الله تبارك وتعالى انتشار الناس في ساحة يوم القيامة، في عرصات يوم القيامة، كأنهم جراد، كما قال جل وعلا: كأنهم جراد منتشر. وقال هنا كالفراش المبثوث، يعني المنتشر في كل ناحية من النواحي. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. الجبال هذه الصم العظيمة الشامخة الصلبة، لكنها تكون كالعهن. العهن الصوف، المنفوش يعني الذي تباعدت يعني خيوطه وشعراته بعضها عن بعض. وهذه صورة مما يكون عليه الجبال، حالة من حالاتها. فالجبال أخبر سبحانه وتعالى بأنها تمر كذلك بمراحل. أول شيء: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. تنسف نسف ثم ترفع من أماكنها رفع. هذا واحدة. ثم قال تبارك وتعالى: يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. ترجف الأرض، الرجفة اللي هو الزلزلة الشديدة، الأرض كلها والجبال ترجف، ثم تكون الجبال كالكثيب المهيل. الكثيب هو يعني جبل الرمل، المهيل الذي يهيل بعضه على بعض، فبمجرد ما يعني يتحرك يعني يسيل الرمل من جانب إلى جانب من دقة يعني حبات الرمل الذي فيه، فتكون الجبال كثيب كالكثيب المهيل. ثم بعد ذلك تتحول هذه الجبال التي أصبحت قد فتتت وأصبحت كالكثيب المهيل إلى أن يعني تتوسع ذراتها وتكون كالصوف المنفوش، ثم يذروها الله تبارك وتعالى حيث شاء أن يذروها. وقد فسر قول الله تبارك وتعالى: يسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. وقول الله تبارك وتعالى: وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تعملون. فهذا حال الجبال. فهذا يوم يجعل الجبال على هذا النحو، الجبال الصم الشامخات القوية، لكنها تكون في هذا اليوم كالعهن المنفوش. ثم قال جل وعلا: فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. هذا أحوال الناس في المحشر. ثم بعد ذلك المآل والمصير. الناس هناك يعني سيتحولون إلى يعني قسمين لا ثالث لهم. فأما من ثقلت موازينه، موازينه الذي يوزن يوم القيامة إنما هي أعمالهم وحسناتهم وسيئاتهم. الله تبارك وتعالى جعل للحسنات يعني مثاقيل وموازين، وللسيئات كذلك مثاقيل وموازين. فالذي يعني ترجح حسناته على سيئاته، فأما من ثقلت موازينه في هذا الميزان. وهذا لا شك أنه أمر حقيقي وليس صورة تخيلية كما يعني يقول من يقول من الذين يعني حكموا عقولهم في النصوص وأولوها التأويل الذي يناسب عقولهم. يجب حمل كلام الله تبارك وتعالى على الحقيقة والظاهر منه، وأن هناك ميزان حقيقي. وقد جاء يعني ذكر هذا الميزان في يعني آيات كثيرة من قول الله، كقول الله تبارك وتعالى: والوزن يومئذ الحق
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. وجاءت أيضا في الأحاديث النبوية تبين هذا، وأن الحسنات توضع في كفة من هذا الميزان والسيئات توضع في كفة من هذا الميزان، وأن من رجحت حسناته هذا كان مآله إلى الجنة، وأما من رجحت سيئاته على حسناته فيكون مآله إلى النار عياذا بالله. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. هذول أهل الإيمان الذين زادت حسناتهم على سيئاتهم، عيشة راضية، عيشة الجنة راضية، لأن كل شيء فيها مرضي يرضى عنه المنعم، يرضى عما أعطاه الله تبارك وتعالى. ما في شيء يتسخط في الآخرة، يعني لا يسخط شيئا، لا يسخط موقعا لجنته، ولا ثمرة في بستانه، ولا آفة من الآفات. ليس هناك آفة من الآفات في الجنة، ولا نقص من يتصور أنه إنسان تنقصه شيء أو يحتاج إلى شيء. فالعيشة كلها مرضية. فالجنة هي غاية الحبور والسرور بزروعها وثمارها وأنهارها وقصورها ونسائها وبهجتها وجمالها، والسرور وحبور أهلها واجتماعهم كلهم، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما. ليس فيها خصومة بين اثنين، ما في خصومة ولا جدال ولا تلاسن ولا سباب ولا شتائم بين اثنين قط، بل ما في إحنة قلب، بل ما في أي إحنة في القلب. الله يقول ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سر متقابلين لا يحسد أحد منهم الآخر فيما أعطاه الله تبارك وتعالى، وإن كان الله قد فضل بعضهم على بعض درجات عظيمة، لكن لا حسد فيها ولا غم فيها ولا هم فيها ولا وصب ولا معالجة. فهي عيشة راضية بكل معاني الرضا. نفس العيشة راضية، ونسوي الرضا إلى العيشة، والمقصود طبعا رضا أهلها ورضا أن كل ما فيها مرضي عند أهلها. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، عيشة الجنة، وهي الحياة الحقيقية. هي الحياة الحقيقية كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. إذا كان هناك عيش حقيقي، الدنيا ليست عيش، الدنيا ممر زائل، وعيشة منغصة بكل معاني التنغيص مع ما فيها من النعم، لكنها لا مخلوطة بالمنغصات. فلا عيش حقيقي إلا عيش الآخرة، فهو في عيشة راضية. ثم قال جل وعلا: وأما من خفت موازينه، أن حسناته كانت أقل من سيئاته، ثقلت موازين سيئاته. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. أمه رأسه، الأم، لأن الأم هي أصل الديت وأصل الإنسان الرأس. وأمه هاوية يسقط، إذا سقط المعذب في النار فإنه يسقط برأسه أولا. فأمه هاوية رأسه هاوية، والهوي هو السقوط من أعلى إلى أسفل، وذلك أن النار بمثابة البئر العميقة، لها شفير من فوقها ويدعى فيها، يدفع فيها أهلها عياذا بالله، يدفعون فيها ثم يتساقطون برؤوسهم. وقد أخبر النبي صلوات الله وسلامه عليه أنها بعيدة القعر، قعرها بعيد، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: سمع الصحابة وجبة وعلى رؤوسهم، قال: سمعتم هذا؟ نعم. فقال: هذا حجر ألقي من شفير جهنم، مكث 70 سنة، هذا أوان وصوله الآن. إن الحجر لا يلقى من شفير جهنم، حجر الواحد، فيستمر 70 سنة نزولا لا يصل قعرا لها عياذا بالله. فأمه أم رأسه هاوية. أثقل ما في الإنسان رأسه، وهذا تنكيسه ونزوله على هذا النحو من المهانة ومن العذاب له. فأمه هاوية في النار عياذا بالله. ثم قال جل وعلا: وما أدراك ما هي، للتفخيم والتعظيم. وما أدراك أيها الإنسان، أيها المخاطب، ما هي هذه
يعني التي سيسقط فيها جهنم، الذي سيسقط فيها هذا المعذب. قال جل وعلا نار حامية، يعني أنه يسقط هذا السقوط في نار حامية مشتعلة فكلها، فهو ليس سقوطا يعني من سماء إلى الأرض في جو بارد أو محتمل أو في ظل، لا، وإنما هو سقوط في النار عياذا بالله. والنبي يقول صلوات الله وسلامه عليه إن الرجل يتكلم بالكلمة من سخط الله تعالى لا يلقي لها بالا فيهوي بها في النار 70 خريفا. فنسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من أهل الإيمان الذين تثقل حسناتهم يوم العرض. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.